السلام عليكم. صح شريبتك سيد الرئيس، وربي يعينكم سيد الرئيس. سيد الرئيس، الرقابة الجبائية والمنظومة الشغيلة، المنظومة الشغيلة والتي هي إحدى الركائز الأساسية في نمو الاقتصاد الاجتماعي وبالتالي الاقتصاد العام. سيد الرئيس، فما بعض المؤسسات والعديد من المؤسسات في تونس في القطاع الخاص كما سبق وقلنا تخلص في الخدام من غير بطاقة خلاص، وهذا في حد ذاته تهرب ضريبي بالنسبة لحق العامل في الواجب الضريبي. بمعنى عرفوا يخلص عليه ويخلص عليه الأداء الضريبي. عدم وجود بطاقة الخلاص يعتبر في حد ذاته تهرب ضريبي أو محاولة في التهرب الضريبي. زد على ذلك سيد الرئيس، ثم بعض المؤسسات سجلات ذوي سجلات تجارية وهمية، سجلات تجارية وهمية. بمعنى هو مقيد مسجل المقر النشاط مقر النشاط والمقر الاجتماعي في بلاصة، وهو يخدم في بلاصة أخرى. كي تجي مؤسسة ضريبية على سبيل المثال الضمان الاجتماعي ولا القباضة باش تكونتروليه، تمشي له للبلاصة اللي مقيد فيها في السجل التجاري ما تلقاش. وهذا في حد ذاته وهذا في حد ذاته الدولة مساهمة فيه. كيفاش هو مقايد في السجل التجاري ويخدم في بلاصة، ومقايد في السجل التجاري معناتها في بلاصة وهو يخدم في بلاصة أخرى؟ أين الرقابة من كل هذا سيد الرئيس؟ وأين تفقديات الشغل من كل هذا؟ وأين الضمان الاجتماعي من كل هذا؟ وأين المؤسسة القضائية المسؤولة على المنظومة الشغيلة من كل هذا؟ شوف لها حل في حكاية السجلات التجارية المضروبة والوهمية سيد الرئيس. أو على سبيل المثال سجل تجاري، السيد هذا مقايد في بناء وهو يخدم في طبول، تمشي له الضمان الاجتماعي ولا تمشي له القباضة للبلاصة اللي مقيد فيها في السجل التجاري ما تلقاش. هو الدولة مساهمة في التهرب الضريبي. السلام عليكم.